قبل ما نبدأ الفيديو، لو ما شفتش ملخص الجزء الأول من الفيلم روح شوفه دلوقتي عشان تفهم كل حاجة. هتلاقي اللينك في وصف الفيديو. وبنبدأ الجزء التاني. بيقوم كارلوس قيصر عشان يعمل الإحماءات قبل ما ينزل الملعب، لكن زي ما احنا عارفين كارلوس قيصر شخص ذكي جدا، فهل هينزل الملعب كده بسهولة وهيضيع كل الشهرة اللي عملها والنجاح؟ أكيد لأ. راح فكر في حل عشان ما ينزلش الملعب. فبالصدفة وهو بيفكر في الحل ده بيلاقي الجماهير عمالة تشتم فيه، فبيقول بس كده عرفت الحل. بيروح طالع على السور وينزل للجماهير اللي بتشتمه ويروح جاي ضارب واحد منهم، وطبعا الحكم شاف اللي حصل فراح مطلع الكارت الأحمر لكارلوس قيصر، وبكده يطرد كارلوس قيصر من المباراة قبل ما ينزل أو يلمس الكورة، وكده يكون نجح في اللي عايزه وهيقدر يكمل مشواره كلاعب كرة قدم. بس دلوقتي في مشكلة كبيرة جدا، وهي كاستور دي أندراري اللي بيتعصب جدا من اللي حصل، لأن هو بنفسه اللي كان عايز ينزل كارلوس قيصر ويشوفه وهو بيلعب. وبيكون كارلوس قيصر قاعد في غرفة تغيير الملابس مش عارف هيقوله ايه ولا هيرد عليه ازاي، وبيكون برضه في قمة الخوف. وأول ما بيجي كاستور دي أندراري بيلاقي برضه كارلوس قيصر حل وفكرة يعملها عشان ينجو من عقاب كاستور دي أندراري. بيقول له كارلوس قيصر أنا كنت عايز ألعب المباراة دي جدا وحزين إني اتطردت، لكن أنا سمعت الجماهير بتشتمك يا دكتور كاستور، فما قدرتش أمسك أعصابي ورحت ضربتهم، وكل ده عشان كانوا بيشتموك. كانوا بيقولوا عليك إنك مجرم وشرير، وأنا ما قدرتش أسمع حد بيشتمك وأسكت، لأن أنت صديقي وصاحبي وأبويا. وبيقول له أنا قدامي أسبوعين بس وعقدي مع النادي هينتهي، وأنا قدامك أهو مستعد أنفذ أي عقاب أنت هتقوله. راح كاستور دي أندراري بعد ما سمع إنه عمل ده كله عشانه راح مدد له عقده مع النادي كمان 3 شهور وضاعف له مرتبه. ساعتها انبهروا أصدقائه في الفريق بكلامه وذكائه. بعدها بيتشهر كارلوس قيصر أكتر وبتتكلم عنه الصحف والمقالات وبيطلع في برامج تلفزيونية مع مشاهير ولاعبين، وبيتشهر في العالم كله. بعدها بيروح لنادي في السعودية بيقضي فيه فترة برضه بدون ما يلعب ولا مباراة، وبعدها بيرجع البرازيل تاني وبينضم لنادي فلومينينسي البرازيلي، وبرضه مش بيشارك في ولا مباراة بذكائه وحججه. بعدها بيروح لنادي بالميراس وبرضه نفس الكلام، كان بيعمل حاجات غريبة عشان ما يلعبش. يعني مثلا في مرة دفع فلوس لشخص عشان يعمل له إصابة وتمنعه من المشاركة في التدريب أو اللعب، وبعدها بيروح يلعب في المكسيك وبينضم الفريق في البرتغال. بعد كده بينضم الفريق فرنسي، بعدين بيرجع لدولة البرازيل تاني وبينضم لنادي بوتافوجو، وبيكون رئيس نادي بوتافوجو هو إيميل بنييرو، وده يبقى نسخة طبق الأصل من كاستور دي أندراري، شخص شغال في المراهنات الغير قانونية وغسيل الأموال زي كاستور دي أندراري بالظبط. وبالمناسبة هم كانوا صحاب أصلا، وكاستور دي أندراري هو اللي كان قايل له على فكرة شراء النادي. ساعتها كان النادي محققش أي بطولة من السبعينات، لكن بعد ما اشترى إيميل بنييرو النادي واهتم بيه قدر النادي يحقق بطولة ولاية ريو دي جانيرو عام 1989، وكان إيميل بنييرو سبب مهم جدا من أسباب الفوز بالبطولة، وده يدل على نجاحه. وبينضم بقى كارلوس قيصر للفريق، ونفس اللي كان بيعمله مع كاستور دي أندراري هو اللي بيعمله مع إيميل بنييرو. كان شغال مدير العلاقات العامة ليه، يعمل له أي حاجة هو محتاجها، يجيب له هدايا، وكان بيخلص له أي شيء هو محتاجه، وبكده كان بيضمن بقائه في النادي فترة أطول. وبيقعد كارلوس قيصر في نادي بوتافوجو 5 سنين، وده بفضل إيميل بنييرو، وعشان كارلوس قيصر كان بيخدمه دايما ويساعده ويفرحه. بعدها بيروح كارلوس قيصر نادي في اليابان، وبعدها بيرجع تاني البرازيل، والمرة دي بيلعب في نادي فاسكو دا جاما البرازيلي. وبتقول صديقة كارلوس قيصر لما كان لاعب في النادي إنها ما شافتوش بيلعب كرة أبدا ولا بيتدرب، لكن هو قايل لها إنه لاعب كرة قدم، وكان بيقعد برضه يحكي لها في قصص ويقول لها أي كلام. يعني مثلا كان في لاعب في نادي فاسكو دا جاما اسمه هنريكي، اللاعب ده سجل هدف عادي، كارلوس قيصر بقى ياخد الهدف ده على شريط ويوريه لكل الناس ومنهم صديقته دي، وكانت مصدقة إنه هو فعلا كارلوس قيصر، وده عشان المعلق بيقول إن اللي سجل الهدف اللاعب هنريكي، وطبعا كارلوس قيصر اسمه الحقيقي كارلوس هنريكي رابوسو، فهو بقى كان مفهمها إنه هو اللاعب هنريكي ده وإنه هو اللي سجل الهدف ده. وحكايات تانية كتير كان بيحكيها ما حصلتش.
بيقول رئيس نادي فاسكو دا جاما اللي بيلعب فيه كارلوس قيصر دلوقتي إن كارلوس قيصر كان دايما مصاب، وإنه منزلش التدريب ولا مرة وما شاركش في ولا مباراة. وبيبدأ رئيس نادي فاسكو دا جاما يشك إن كارلوس قيصر مش لاعب كرة قدم أصلا، فبيروح جايب لكارلوس قيصر ساحر عشان يخليه يخف من الإصابة ويحب لعب كرة القدم. وبيقعد الساحر يعمل شوية حاجات لكارلوس قيصر، لكن كارلوس قيصر بيقول له خد الفلوس دي وامشي. وبينجح كارلوس قيصر تاني وبيقدر إنه يخدع الساحر، وفضل يتكلم معاه لحد ما أقنعه إنه يمشي. بعدها بنشوف كارلوس قيصر طالع في لقاء تلفزيوني مع لاعبين كبار، وبيبقى في بعض الناس حتى الآن مش مصدقة إنه لاعب كرة قدم، فبيحكي قصته وبيقول إنه لاعب واحترف بره كمان، وإنه لعب لنادي أجاكسيو الفرنسي، وبيثبت لهم كلامه وبيطلع التيشيرت بتاعه لما كان في النادي. لكن هل القصة بتاعت كارلوس قيصر دي حقيقية فعلا؟ ولا هو شخص ذكي للدرجة دي وقدر يخدع الناس كلها ويخدعنا ويألف قصته دي؟ بيظهر في آخر الفيلم شخص اسمه فابيو باروس، وبيلقب بفابينيو. وفابيو باروس ده اللي قلنا عليه في أول الفيلم في الفيديو الأول إن هو اللي ساعد كارلوس قيصر في الوصول واللعب لنادي أجاكسيو. ومنهم واحد اسمه فابيو باروس. فابيو باروس ده هو اللي ساعد كارلوس قيصر إنه يلعب في أول نادي، وهو نادي فرنسي اسمه أجاكسيو. وبيقول كارلوس قيصر إن فابيو باروس قدمه للنادي كواسطة، وإن كارلوس قيصر عشان برازيلي اتقبع على طول. والقصة اللي في الأول دي كان بيحكيها كارلوس قيصر أصلا، فاحنا ما نعرفش القصة دي حقيقية ولا لأ. وبيقول فابيو باروس إن كارلوس قيصر يبقى صديقه، وبيقول إن كل القصة اللي حكاها كارلوس قيصر دي مش حقيقية. وبيقول إن كارلوس قيصر كان بيقول إنه لعب في نادي أجاكسيو الفرنسي، لكن هو في الحقيقة ما لعبش للنادي، وإن الصور اللي بيقول إنه تصورها وهو في نادي أجاكسيو دي مش حقيقية، وإنه متصورها في ملعب في البرازيل، وإن لبس نادي أجاكسيو يقدر يشتريه من أي مكان ويتصور بيه بسهولة جدا. وبيقول لنا إنه إزاي كان بيتدرب في النادي أو بيلعب والصور ما فيهاش أي لاعبين تانيين غيره. هل مثلا كان بيتدرب لوحده؟ أكيد لأ. وبيقول إن كارلوس قيصر من الآخر ما لعبش لنادي أجاكسيو ولا حتى راح فرنسا، وإن كل دي قصة هو ألفها. وبيرد كارلوس قيصر على كلامه وبيقول إنه كذاب، وإنه فعلا راح أجاكسيو ولعب للنادي، وإن فابينيو فعلا كان هو اللي مقدمه للنادي وكان مشرف على الصفقة. وبيرد فابينيو وبيقول إن كارلوس قيصر هو اللي كذاب، وإنه ما عملش أي حاجة من دي. وبيقول كارلوس قيصر إن المدينة اللي كان فيها نادي أجاكسيو كانت مدينة جميلة جدا، وإن جمهور النادي وسكان المدينة كانوا طيبين جدا. لكن بيقول فابينيو إن كارلوس قيصر من الآخر كذاب وهو ما يعرفش جماهير أجاكسيو ولا راح النادي أصلا. وبيقول كمان إن التيشيرت اللي كارلوس قيصر طلعه في اللقاء التلفزيوني كدليل إنه لعب في نادي أجاكسيو كان هو اللي مديهوله كهدية. وبيقول كارلوس قيصر إنه طالع في الفيلم ده عشان يحكي كل حاجة حصلت فعلا من غير ما يكذب. وبيقول إن الكلام اللي قاله في الفيلم ده كان كله حقيقي. وبيقول ألكسندر كوتو اللي كان صديق كارلوس قيصر برضه إن كارلوس قيصر كذاب، وإنهم أصدقاء من بدري جدا ويعرف عنه كل حاجة، وإنه متأكد إن كارلوس قيصر مش بيقول الحقيقة وعمره فعلا ما لعب لنادي أجاكسيو. وفي نهاية الفيلم بيبكي كارلوس قيصر وبيقول إن حياته كانت صعبة جدا، وإنه اتولد بدون أهل، وإن الأم اللي اتبنته كانت مدمنة للكحول وتوفت بسببه، وسابت البيت والمسؤولية بالكامل على كارلوس قيصر اللي كان سنه لسه صغير وبيحلم يبقى لاعب كرة قدم. لكن هو ما كانش موهوب في كرة القدم، لكنه صمم يبقى لاعب كرة قدم حتى لو مش هيلعب كرة القدم، وقدر فعلا يعيش كلاعب كرة قدم لكن بدون ما يلعب ولا مباراة، وقدر يعمل فلوس كتيرة جدا من النصب والاحتيال على الأندية. وبيقول إنه تعرض لمواقف ومشاكل كتيرة جدا، لكن كان بيتعب ويشتغل عشان يحلها. وبيقول إنه اتجوز وزوجته ماتت، وإنه كان مخلف طفل والطفل مات. وبيقول كارلوس قيصر إن أكتر شخص ساعده ووقف جنبه في المشاكل دي وفي حياته كلها هو ريناتو جاوتشو، وإنه فعلا بيعتبره أكتر من أخوه. وبيقول إنه اتصدم جدا في فابيو باروس، وإنه ما كانش يتوقع إنه يعمل معاه كده ويدمر حياته بالكامل بالشكل ده.
وبنشوف لقطة في الآخر لكارلوس قيصر لما بيقلع النضارة، وبنشوف إنه عنده مشكلة في عينه وإنه مش بيشوف غير بعين واحدة. وبنشوف ريناتو جاوتشو في الآخر وبيقول إن كارلوس قيصر شخص فريد من نوعه وإنه ذكي جدا ومش هيجي شخص زيه، وبيقول إنه أفضل لاعب في تاريخ كرة القدم لكنه لم يلعب أي مباراة في تاريخ كرة القدم. وبيعتزل كارلوس قيصر من لعب كرة القدم عام 2003، وفعلا بيتم تسجيله كلاعب كرة قدم برازيلي لكن لم يلعب ولا مباراة. وبيبدأ من عام 2010 إنه يحكي قصته ويطلع في لقاءات تلفزيونية ويحكي القصة بالكامل. وبيعتزل ريناتو جاوتشو من كرة القدم عام 1999 وبيصبح مدرب كرة قدم. وكاستور دي أندراري وإيميل بنييرو بيتم القبض عليهم وبيدخلوا السجن عام 1994. وفي عام 2016 بيتوفى كارلوس ألبرتو مدرب نادي فلامينجو واللي كان بيلعب فيه كارلوس قيصر في يوم من الأيام. وبينتهي فيلم قيصر The Greatest Footballer Never to Play Football. لو عجبك الفيلم والقصة ما تنساش تعمل لايك للفيديو واشتراك في القناة عشان تشوف ملخصات الأفلام والمسلسلات اللي جاية.